واحد البلاصة اللي كيخرج فيها الماء من تحت الارض سخون، ماء كبريتي، هي اللي بغينا نمشيو ليها نشوفو. هاد ال cascades هادو، هذا ولا اخر، هذا 250. كاينه بلاكه صافي، كاينه بلاكه. ايه كاينه شي بلاكه. بحال كتردك لتيمولاي واقيلا. دابا واحد التحفة راه هي اللي شوية على ديك الساقيه وكيهبط وكيمشي. هادو قال كيديروا النوبة. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا مزيانين، تكونوا بصحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد. مشينا السي علي، يلا غادي ان شاء الله نكتشفوا واحد البلاصة جديدة عليا بطبيعة الحال، ما يقدر تكون شحال من واحد مشى ليها. المهم بقاو معنا، اكتشفوا معنا هاد البلاصة فين غادي نمشيو. هذه هي بوزكارن، مدينة صغيرة. البلاصة اللي غادي ليها كاينه في النواحي ديال افران الاطلس الصغير. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. تيمولاي 12 كيلومتر، افران الاطلس الصغير 22، تغجيج 34. يعني وصلنا دابا تيمولاي. من تيمولاي غنمشيو لإفران الأطلس الصغير. إفران الأطلس الصغير 10 كيلومتر. الله يعاونك ودي، الله يسهل عليك. هادي هي إفران الأطلس الصغير، أول مرة نجي ليها الصراحة، كتبان زوينة. ها واحد الواد، واحد القنطرة صغيرة، هذا داير بحال شي سد كي داير فيه الطريزات كدا، شي سد ولا parc ولا ما كان شنو هو هادشي. حنا دابا واحد التحفة راه هي اللي شوية على الواحد، شي واحد التحفة كي دايرة، واحد التحفة كي دايرة، اللهم بارك. اللهم بارك. هاد النواحي هنا راه معروفين بهادشي ديال التراث، داكشي القديم، المآثر التاريخية القديمة. هذا دابا شي قلعة واقيلا ولا قصار ولا ما عرفت. حنا دابا غادي لواحد البلاصة نواحي هاد البلاصة، نواحي إفران الأطلس الصغير، كيقولوا ليها عين لاله ملوكة. واحد البلاصة اللي كيخرج فيها الماء من تحت الأرض سخون، ماء كبريتي، هي اللي بغينا نمشيو ليها نشوفوها. ولكن دابا منين غندوزو ليها الله أعلم. نسولو واقيلا شي حد، نسولو شي حد هو اللي غينعت لينا الطريق. السوق الأسبوعي ديالهم كيكون نهار الحد، بحال إفني، حتى إفني كيكون فيه السوق نهار الحد. السوق في شارع رئيسي مزيان زوين. ويدجاج داكشي ديال صحاب برا. اييه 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 غنبلاصيو هنا نيت. اللي كطبع التواريخ شو دايرين لي؟ دايرين ليها طورنوفيس، ولكن حتى كيدير الصالون واعر، خصو شي تصبينه. هذا كيتحيد كيتصبن كامل صحيح. هي كان خصني نشد بحال هذا شتيها كبير، الصالون ديالو زوين. هذا الا كان كرخص من هنايا. هذا دابا ال pare-brise ديالو اللي واقع لاصق كاوازاكي. هاي هاي هذا راه غالي، عرفتي شحال ديال السقوم. الا بانت لنا شي لعيبة نشدوها، ما بان لينا والو. ها حنا كندورو، يعني اللي ما شرا يتنزه، نتنزهو مع راساتنا. ما عرفتش واقيلا نعت ليه شي واحد شي محل وجا كيقلب عليه. ها هو هذا حلابه حدا باب صغير. ها الكاسكات الا خصك شي casque، هذا هو ديال المدينة، هذا هو ديال المدينة. واه هذا بحال هذاك اللي كيكون فيه دجاجه بحال هكاك صايب، هذا ديما يكون معلق في الموطور. والله الا يا سلام. الله يكون بخير. لا كلشي مزيان. الله يبارك فيك. اش فراسك؟ والله الا زوين بالله. الترك. واعرين هادو. ولكن هادوك عرفتي ديالاش؟ هادوك راه ديال صحاب داك ال biker cross، اي ديال اللي شفناهم كيديروا l'essence تما، هادو هما. ايه، ولكن الا كان عندك شي كawasaki ولا شي موتور كبير تشدو je m'en fous. ايه يا سلام. وهاد الكاسكات هادو، هذا ولا اخر، هذا 250، هذا 250. ترن ترن ترن. ها واحد disque dur 250 جيجا، كيما عرفتش خدام ولا لا. 250 جيجا راه ما تهز. السبرديلات تن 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 تن. ها بروتيجات ديال اليدين هادو ديال صحاب les rouleurs هادو. ايه هادو ديال صحاب les rouleurs، شتاه دوك اللي كيديروا في الشارع. شي واحد اللعيبة هذا محول كيحول لك من هاد الليلة هادي، adapteur. والله جيب التيسير اخويا، الله يعاونكم. هذا ال casque زوين ولكن غالي شوية، واعر. خو ديك الطريق ديال عين لاله ملوكه. لاله ملوكه؟ ايه غتمشي حتى لحدا الجامع. ايه وغتمشي غتنزل مع الهبطه وتدخل مع هاد، كاينه البلاكه تما صافي. الله يرحم الوالدين. هاد الدري وهاد الراجل هذا مساكن نعتو لينا الطريق، حنا راه كنا غنمشيو direct، هو راه الدورة كاينه غير هنا مورا داك الكاميو الكبير تاع الجامع. طرق ايه قال لي وتبع طريق الواحه، هي هادي. ها هي واحد البلاكه لهيه فين كتبان ليا واحد الواد كبير تبارك الله، وندخل عطا الله الخير هنايا. شوف الديور كيفاش مبنيين هنايا، واو علام. واحد القنطرة واعرة. هاهي ديال الوجه ديالنا حامد لاله ملوكه واداي امتضي ودوار كذا. هيا امشيو هكا، لا هكا دوا اداي امتضي دوار راسك، امشيو هكا كمل نيشان سير direct. الواحه هادي هي الواحه ديال فران الاطلس الصغير. خصك دور اصاحبي، دور وجول وعرف اكتشف الساقيه الماء موجود هنا تبارك الله. عطا الله الخير هنا موجود الماء، الله الا يا سلام اصاحبي. على طريق كي دايرة واعرة. هادو هما الطرقات الزوينين، ماشي بحال ديك الطريق الطويلة اللي خصك تجبد الكابل. ولكن صعيب تلاقى مع شي واحد كلشي كيشور، اللي جاي كيشور غيشور واللي غادي غيشور. اللباس ديالهم كي داير البيض والكحل. هو قال لك سير غا direct، ما تدور لا هك لا هك، احنا باقي غاديين direct. واعرة هاد البلاصة، اللي فايت جا ليها ولا شي حاجة يخليها لنا في commentaire، وعطيونا الراي ديالكم في كومونتيرات. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم حتى هما يشوفوا هاد البلاصة الا بغاو يجيو ليها، ومرحبا بكم فيها حتى نتوما. شوفوا الا عجباتكم حتى نتوما جيو ليها، علاش لا. المهم راه كلشي ناضي لحد الان. شوف داك الجبل كي داير تبارك الله، عظمة الخالق في ابها حله. هذاك الموتور. وصل قبيلة هو قدامنا. واش هو هادشي؟ واش هذا شي جبل ولا دار ولا حيط؟ ايه هرسو الجبل. واش كي داير هادشي؟ سبحان الله العظيم. واش هادشي خارج من الجبل ولا هذا الجبل هرسوه ياك؟ شو داير بحال الرخام. والله الا سبحان الله العظيم بحال الرخام. الله اعلم. طوالة كتبان ليا. المهم السي علي غادي يدخل دابا ال Maps ياكد لينا شنو كاين تما. ها هي الحمل 112 كيلومتر، باقا لنا 16 دقيقة، 15 كيلومتر 16 دقيقة. استمر الى الامام حوالي 14 minutes. 14 minutes شحال دابا؟ 12:54، يعني 1:15 غنكونوا فيها ان شاء الله. طريق السلامة. سلامات، ولكن برافو عليك. صافي ما غالطين شي هذه الطريق، عندنا 14 كيلومتر. ولكن انا عندي دابا مشكل ديال l'essence، والله اعلم دابا واش غيردنا l'essence هذا ولا لا. كنعتقد اننا هي هذه البلاصة. المهم هاد البلاصة فين كاينه ديك الحامه المعدنية. دابا خصنا شي واحد عاوتاني نسولوه باش ينعت لينا الطريق فين هي. مازال كيلومتر 70. يعني راه ورا دوك فين غاديين دوك الطوموبيلات واقيلا. صافي si si ما نخرجوا لا لل piste لا والو ياك. غادي كاينه بلاكه، صافي كاينه بلاكه. ايه كاينه شي بلاكه بحال كتردك لتيمولاي واقيلا. يلا سير على الله. هي هذيك ياك. المهم راه الحامه باقي كاينه القدام. بير من الزمن القديم. كي داير شوفوا واش خدام ولا ما خدام. كي محال واش خدام. ما خدامش. الطريقة القديمة باش كان كيطلع الماء. شكون غيطرا ليا دابا؟ wow wow wow، الحمد لله الحمد لله. عاد شكون غيطرا ليا دابا؟ كنت غنخرج الطريق على بونت وبسبباش ما عرفتش نشوف الكاميرا واش كتصور ولا ما عرفت كاع. على plan انا plan شحال خايب. الطيحه تجيب الربحه في البلاصة، والله الا في البلاصة. ها هي البلاصة على اليسار، حامة لاله ملوكه كاينه لهاد الجهة هداي تاع النونتش. الحامه كاينه هنا وكيعاودوا عليها زوين، وكاين تحت الماء ديالها كيخرج من تحت الارض، يعني كتهبط في الدروج واقيلا والله ما عرفت. المهم كاينه تحت الارض شجر الزيتون والنخيل، شقق مجهزة للكراء ومواد غذائية براهيم، يعني موجود داكشي. وكيفاش شدو شي قرعه د الماء ياك؟ راه نجيب. ماشي نمشي نجيب. نمشي نجيبها. علاش الليل الماء موجود هنا. اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. الماء نعمة والنعمة حياة. الله الا واعر والله، دافي يعني باينة واش الماء ديالها سخون. واخا سخون كيسقيو بها الارض، زعما شي حاجة عادية. يهبط من ديك الساقية وكيهبط وكيمشي. هادوك اللي كيديروا النوبة دابا الماء غادي من لهيه وهنا مسدود، فاش توصل النوبة ديال هذا غيسدو ديك البلاصة وغيطلقوا الماء من هنا. هاد البلاصة كلها ما تبارك الله. ها شوف فين كيخرج عاوتاني الماء، واعر هادشي. غنمشيو دابا غنكملو الطريق ديالنا من هنا، وخليه على داكشي القديم، البنايات القدام اللي كاينين تا هما موجودين. من station ديال الحمامة حتى لهنا بالضبط 88 كيلومتر اللي ضربنا. كاين غير شي بليصه هنايا صافي، غنخليو المطر هنايا ونكملو رحلة البحث على رجلينا. ياك ما كاينه مع الطريق هادي ولا لا؟ ما عرفتش بالضبط فين كاينه، ولكن غنشوفو واش غنكملو مع هاد الطريق ولا تكون في شي بليصه هنا، ما عرفتش. هنايا تلاقينا ديك الحامه ديال العيالات كاينه ديك الجهة، والحامه ديال الرجال ها هي هنا، وكاين واحد جوج شجرات هنا، كاينه هذه وكاينه هذه معلقين فيها الناس حوايجهم، الملابس الداخلية ديالهم، دوك المخزعبيلات ولا ما عرفتش داكشي اللي زعما ما عرفتش. المهم علاش داكشي معلقين والله اعلم، ولكن الا معلقين على اساس ديال شي حاجة داكشي راه شرك بالله. الا جيتو لهنا ما ديروش هاد القضية، زعما ما كدير شي حاجة حيت كيديروها الناس القدام، ولكن هي راه لا يجوز. شوف شوف بغيت نصور هادشي، ولكن المهم هذه هي الدخلة ديال الحامه، حامه لاله ملوكه. علاش تسمات هكا الله اعلم، باقي غير خصنا الضو ياك. شوف شوف واحد البير راه الماء لتحت، شتيه من تحت. شوف شنو معلق في الشجرة، شي كامل دابا معلقينو على اساس شي حاجة، يعني شكون غيوصل داكشي ليه؟ الملابس الداخلية كاملة معلقينها هنا. اش كاين تما؟ شي واحد كيهضر هنا. لا راه كاينين اصاحبي الناس لتحت لا دايرين الناس خريدين هنا القويميره ضروري. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير الله يحفظكم. صحتكم. شنو نهبطو؟ بسم الله. التليفون شوفوا. الدروج شتي، الدروج كاين الضو هنا. بسم الله. السلام عليكم، صحتكم. كاين تحت. ايه صافي. كاين شي ضو تما ولا الظلام ولا اش كاين تما؟ الظلام. الظلام هي. اجبت معايا بولا هنايا، داير الاحتياط. خصك تحطها في شنو؟ بعد نشوفوا البلان ديال هنا كيفاش الضو. الضو عندي انا. واش كل يوم الغرق انا بغيت نغني. كي داير من تحت كاين الدروج. انا تغني نغني هنا. الدروج حتى الفوق كتجي كتهبط من هنا حوايجك هنايا، وكاين بلايصه فين حطينا حنا الحوايج الفوق، حنا معنا بولا ولا بولا على العالم، ولكن كاين اللي كيجيب معاه الشمع، كيحط الشمع هنا ودخل يليبس كيليبس. كاين باقي لداخل فيها، ولكن شي 4 متر تقريبا ديال طول. لا واحد خفاش يلاه هبط طول عامر هنا خفافيش. جبنا معنا بولا بعدا، الا ما جوش معاكم بولا جيبوا شي شمع ولا شي حاجة باش تضويو لتحت. ها الدروج شتي كاين فين تبدلوا حوايجكم، هاد البليصه هادي تبدلوا فيها الحوايج، هي فين بدلنا الحوايج. هاد الشريجمات هما فين خلينا الحوايج. جبنا معنا البولا المسيل، وجيبوا معكم شي صندالات الميكا ما تنساوهاش. هذا هو برا كيداير. راه الامان خلينا مطرنا هنا، هما باقيين هنا اصلا. بلا ما يضرب الكيلومترات باش يجي يدير لهم موطور، ولكن راه البلاصة فين كاين هاد الحامه راه ما شاء الله وسط هاد الجبال هادو كاع ما تقولوا واش كاين، راه عليه فين كتبان ما شاء الله. المهم الخوت هذه كانت نهاية الرحلة، نتمنى تكون استمتعتوا بالفيديو، تكون عجبتكم هذه البلاصة، وما تنساوش ديروا شي like للفيديو. وشي commentaire زوين. ولا عجبتكم هاد البلاصة خليوها لي في الكومونتيرات، ولا كانت بانت لكم شي بلاصة بغيتو نمشيو ليها اقترحوها عليا في commentaire. تحياتي لكم، شكرا لكم بزاف، احبكم في الله. كان معكم يونس ADV Trip، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، في رحله جديدة. البنايات القديمة.